بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وزد وسلم وبارك على هذا رسول الله. لو ما عندكيش كبه زي حالاتي هنعمل جبت ربع كيلو لحمه مفرومه 70 جنيه. اعملها سريع كده، طبعا تضيفي الملح بتاعك، بهاراتك بقى شطه جنزبيل بهارات لحمه فيجيتون. انا بس مش عارفه اعلي صوتي عشان المميسه واقفه بتراقب يعني، فالواحد بقى خارج نطاق الخدمه، اوفر سينكينج. طبعا هنا هتحطي اي بهارات انت بتحبيها، اي حاجه سبايسي انت بتحبيها، بهارات لحمه، بهارات كفته. تمام. انا عايزاها بس اخليها سبايسي شويه، اكتر الشطه. هنا يا اما شبت، كزبره، خضره، اي حاجه خضرا عندك. تمام. شعره بس بيكنج باودر او بيكربونات تنفشها. انا نقلب الخطوات دي كلها مع بعض. طبعا الدنيا حر، فالواحد عايز يكسب وقت. يا دوبك جبتها من بره ربع كيلو يا جماعه. انا بقالي فتره ما اكلتش لحمه، نفسي بتلف برضه. هنا عندنا كوبايه رز منقوعه نص ساعه ولا حاجه وصفتها. بصوا بقى، ممكن تحطي الرز اقل من كده، يعني مثلا دي يعتبر مج من الرز على مج من اللحمه. ممكن تقللي الرز يبقى نص مج او مج على حسب. طبعا اهم حاجه في الموضوع ده هو الدمج الحلو، اللي انت تدمجيه حلو. اهي لو عندك فود بروسيسور او حاجه ممكن تلفها لفه يعني. تمام. في بقى دي عامله اللي هي الكبيبه الغمراوي، في كذا طريقه ليها. انا جايبه نشا وهقليها الاول، وبعدين عايزه تعمليها بدمعه. تمام. في بيعملها بيحط عليها شويه شوربه. تمام. يعني سيدنا محمد عايزه تعمليه بشوربه. تمام. بس انا هقليها الاول. عايزه بقى تحط بصل او توم حتت صغيره شغال برضه. عايزه تقليها ببيض وبقسماط، بيض وبقسماط او بيض ولبن وبقسماط، او تقليها كنتاكي او بقسماط مطحون. يعني القلي ده برضك ايه اختياري. انا زي ما قلت كده يا دوبك. طبعا انا عندي وسواس من اللحمه، بقرف من اللحمه بسبب السحر يعني. بصوا بقى، عايزين تعملوها كبابيه كده، تبقى زي الكبابيه يعني شغاله اهي. انا هعملها بس ايه، اهو في كفر من النشا.
او عايزه زي ما قلت تقليها بدقيق ونشا وبقسماط. عايزه تعمليها شكل الكفته كده شغال وكده شغال. وطبعا بتحضري زي ما قلت صوص سواء كده او كده يا جماعه. عايزه تخليها شويه في التلاجة تشد معاكي برضو شغال. زي ما قلت بعد ما تطلع من القلي هتعملي عليها صوص. عايزه تعمليها بدمعه تمام، عايزه تعمليها بشوربه شغاله كده شغاله وكده شغاله. دي بقى كوبيبه زي ما قلت الكوبيبه المستعجلين او الكوبيبه الغمراوي. طبعا الناس اللي هم مشهورين بيها هيبقوا فاهمينها ان هي الكوبيبه الغمراوي. وفي زي ما قلت بيسيبها نص ساعه تشد بس في التلاجة عشان تعرفي تتحكمي فيها ما تبقاش يعني بتفك من بعضها. تمام. في بيعملها بشوربة، حتى لو ما عندكيش شوربة هتسخني زي ما قلت تحمريها الاول و تحطي عليها لو ما عندكيش شوربة هي كده كده تحطي عليها فيجيتار، وتروحي لو عايزة تاني بعد ما تستوي تحطها في الفرن او تحمريها مرتين. فهمتوا؟ عشان تمسك يعني مش اكتر. طبعا عشان الفيديو ما يطولش انا هقوم بقى اخلصها واعملها. وكنت بس عايزه اقول لكم ان انا دلوقتي رحت جبت طبعا التموين، وام ميسة عارفه ان انا في اول كل شهر بروح اجيب التموين يعني في سكتي. وجددت النت برضو، فزي ما تقولوا هي واقفه كانت واقفه مستنياني. فكنت عايزه اقول لها الحمد لله وصلت الى ارض الوطن عشان تطمن عليا بس ما تقلقش عليا ام ميسة يعني. كنت عايزاكم برضك من خلال الفيديو تطمنوها تقولوا الحمد لله ان هي جت بالسلامه وانتي وقفتي شفتيها. فجزاكم الله خيرا على وقفتك، جزاكم الله خيرا على حسدك وعلى وقفتك وعلى انك تطمني عليا في الدخول والطلوع. عايزه اقول يا جماعه ان سبحان الله ربنا في قيسها او وضحها او بينها قدام الناس ان خلاص الكل لاحظ ان وقفتها دي مريبة ما انزل الله بها من سلطان، ملهاش اي معنى ولا اي دليل الا الحسد. عارفين انتوا الحتة دي؟ برضو انا كنت انا عامله لكم كذا فيديو على ان المسحور بيقرف من اللحمه، وانا فعلا ممكن اقعد شهور ما اكلهاش بس ريحتها في مناخيري. يعني انا طبعا بتبقى بس على طلاسم، وخصوصا في على طلاسم طول السنه بس خصوصا في ايام العيد تلاقيني يعني في ايام العيد عايزه اكل مش عارفه قرفانه، ولو شميتها ممكن ارجع. دي بتبقى طلاسم معينه يعني. بس انا فعلا بقالي كام شهر ما باكلهاش. اما بخرج بحس ان الحياه حلوه قوي، بس الحياه حلوه قوي من غير غباء ومن غير حقد ومن غير غل، تبقى الحياه حلوه. اما بقى بالغباء والحقد والغل ما بيبقالهاش اي معنى من اي لون خالص. واصعب احساس كمان لما تلاقي ان انت قاعده مثلا بتعاملي اللي حواليك كويس وبتتقي ربنا فيهم وما بتلاقيش منهم الا الغباء. فالواحد يعني بيشك في نفسه، انا اتقيت ربنا فيكم، انا بعملكم بما يرضي الله. ايه ده؟ واتس ذس زي ما بنقولوا. ايه ده؟ الى الله المشتكى. محدش بيحس بألم حد ومحدش بيحس بدمعة حد، ودلوقتي بقت الدنيا نفسي وعيالي وحياتي الا من رحم ربي. هقوم اغسل ايدي واجي عشان انا بقرف من اللحمه بسرعه، عشان كده بزود بقى السبايسي. هزود كمان في الصلصه السبايسي والبهارات وكده لاني بقرف بسرعه، وانتوا عارفين زي ما قلت عقدتي بقرف. بكمل بقى اللي هي السبايسي الحاجات الحراقه، واخدين بالكم.
بصوا بقى يا جماعه الخير، زي ما قلت لكم انا بقرف يعني، قاعده بغسل ايدي عندي وسواس. ممكن تقولوا كمان ان ساعات اقول يا ريتني ما جبتها، بس النفس بتطلب وما ينفعش حد يعني. في ناس اللي هم انا معظم اكلي حتى على القناه او القناه التانية هتلاقوه نباتي. يعني لما بعمل ورك فرخه بقرف من الفراخ وبقرف من اللحمه، والقريبين مني قوي عارفين الحته دي. الحمد لله لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين.